السلام عليكم، كيف دايرين؟ بخير، نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير وتكونوا فرحانين وناشطين ورمضان كريم وعواشركم مبروكه. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم صابلي كيجي لذيذ بزاف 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 بلا قطعه، غير تشدوا واحد القريعه تقطعوها وقطعوا بها هذا الصابلي. هذا كيجي لذيذ بزاف، كيجي هشيش وتزيين حتى هو كيجي راقي. نتمنى يعجبكم البلاطو ديال اليوم والصابلي ديال اليوم والطريقه ديالي والفكره ديالي. نتمنى تجربوا هاد الصابلي، هو العيد قرب ان شاء الله، الله يجيبه بالصحه والسلامه. وجربوا حليوات، كيكونوا ضروري كنحتاجوا حليوات في الطبيله ديال العيد ضروري. كاين الناس كيشريوهم، كاين الناس كيقادوهم على حسب المستطاع ديال كل واحد. نتمنى يعجبكم هاد الصابلي وتجربوه. ما تنساوش تجيو من الفيديو خليو لي تعليق كما موالفين. واللي اول مره كيشوف القناه ديالي كنقول لكم مرحبا بكم، دخلوا اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس باش توصلوا بجميع الفيديوهات الجديدين ديالي. ما غاديش نطول عليكم ونخليكم مع المقادير والطريقه ديال التحضير. اول حاجه غنحتاج واحد الاناء اولا قصريه، المهم قصريه انا فاش كنرتاح. غادي تاخذوا ديروا فيها 250 غرام ديال الزبده. انا استعملت زبده للدا اولا الزبده يعني ديال النباتيه ديال الحلويات، يمكن لكم تستعملوا الزبده الحيوانيه. درت هنا نص كاس ديال السكر كلاصي ونص كاس ديال السكر سنيده، يعني في المجموع كاس، نص سكر كلاصي ونص سنيده. درت قبيصه ديال الملحه وساشيه ديال السكر بنكهه الفانيلا. يمكن لكم تنسموا هذا الصابلي باي نكهه بغيتو، غير هي انا هذا الصابلي هذا بالضبط غنسمو بالفانيلا، لانني غندير فيه البودره ديال اللوز، ما يمكنش ندير شي نسمه اخرى من غيره. درت ساشيه نكهه الفانيلا ودرت نص كاس ديال المايزينا اولا كريم باتيسير، يعني بودره الكريم باتيسير اولا المايزينا بحال يمكن لكم تستغناو عليها بطبيعه الحال، ماشي ضروريه، غير هي كتعطي واحد الهشاشه زايده للصابلي. بالنسبه لنوعيه الزبده كما قلت لكم انا استعملت زبده يعني ديال النباتيه، يمكن لكم تستعملوا الزبده ديال لي بواط او الزبده الحيوانيه، ولكن الاهم ان خص تكون الزبده بدرجه حراره المطبخ باش ما تعذبكمش في الخدمه. ضروري تكون بدرجه حراره المطبخ باش دغيا تسهل عليكم الخدمه ديالها. دار عندي هنايا كاس الا ربع ديال الزيت النباتيه، يعني كاس الا ربع ديال الزيت النباتيه حتى هي كنزيدها في هذه المرحله. ما كنضيفش كلشي في دقه واحده، صابلي معروف انه عنده مراحل ديالو. هنايا في هذه المرحله دلكم مزيان فاش ديروا الزبده والزيت، ومازال دابا غادي ندير البيض. دلكو على ما طابج عندكم، يعني ما تحنوش بديك، يعني خص ضروري الاهم ان الزبده ما يبقاوش الكويرات ديالها في صابلي. هنا عندي بيضه كامله وصفار، يعني غناخذ جوج بيضات غنحيد منهم البياض البيض وغنخلي بيضه وصفار صافي، يكونوا تما بدرجه حراره المطبخ باش الا كانوا باردين غيبردوا لكم ديك الزبده وغادي تبدا تكور. ضروري يكونوا البيضات حتى هما بدرجه حراره المطبخ صافي. غندلك مزيان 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 صافي. شفتوا الزبده ما بقاتش مكوره، كلشي ندم مع بعضياته. هنايا عندي نص كاس ديال اللوز مطحون اختياري، الا بغيتو تضيفوا ما بغيتوش ماشي ضروري نهائيا. ما كيعطيش زعما، غير هو كتعطي واحد النسمه خفيفه ديال اللوز في الصابلي، ولكن لما كانش ما بغيتوش ديروه ما ديروش، ماشي ضروري، ما كيأثرش على هاد الوصفه هذه. عندنا خميره الحلويات، ولكن ردوا معايا البال، ردوا البال، غير شي خفيفه، راه معلقه صغيره، عرفتي الرويز ديالها، يمكن لكم تستغناو عليها بطبيعه الحال، يمكن لكم، غير هي داك رشيشه صغيره كتخلي صابلي شويش خفيف. اما يمكن لكم تستغناو عليها بطبيعه الحال، ولا كنتو عارفين راسكم ما غاديش تريكلوا الخميره بلا ما ديروها. درت انايا 3 د الكيسان ديال الطحينه، انا نعبر معكم بالكاس، ولكن ما ديروش يعني كلشي في دقه واحده، تبقاو ديروه بالتدريج. درت 3 الكيسان في الاول، يعني هي 300 غرام. الكاس كيهز 100 غرام، الكاس ديال العنبه كنهضر على الكاس ديال العنبه ماشي على اي كاس صافي. غادي نبدا نجمع. بالنسبه للصابلي ما خصكمش تعجنوه، الصابلي كيبغي الحنان ما تيبغيش تبركوا عليه، يعني تعجنوه بزاف هكا. صابلي كيبغي الراحه، ما تيبغي صبعانكم تكونوا يعني ما تلكوش. انا هنايا زدت نص كاس. هنايا انا مازال غادي نزيد عاوتاني كاس اخر، المهم راه كنزيد بالتدريج لان الطحين فايت دايرها بيا ودايرها بيا عاوتاني. ديما شي مرات كنكون عارفه العبار مثلا وفي الاخر كنصدق يا اما ناشفه، ولكن دابا تندير بالتدريج. دابا في المجموع 4 كيسان ونص اللي درت لحد الان، يعني انا في المجموع اللي غندخل في هذه العجينه 5 الكيسان اللي هي 500 غرام. بالنسبه لي انا الحجم ديال البيض اللي درت انا صغيور، يمكن لكم نتوما تقدروا يكونوا كبارين، سميتو. المهم بزاف ديال العوامل، كاين النوعيه ديال الطحينه دي ديما كنقولها لكم في الفيديو. هنايا دابا غادي نزيد شويه ديال الطحين، لان العجينه باقا كتبان ليا راه رطبه وباقا كتلصق في اليدين بزاف. شفتوا راه رطبه. غنزيد انايا 2 معالق كبار مزيان اللي هما نص كاس. المهم في المجموع دخلت
5 ديال الكيسان اللي هي 500 غرام بالعبار ديال كاس العنبه. ولكن الكيسان فاش تكونوا كتعمروهم ما تبركوش عليهم مزيان، عمرو غير بالمعلقه، ما تبقاوش تبركوا وتدكوهم هكا بزاف، راه كيوليو يهزوا اكثر من 100 غرام. صافي هنايا جمعت العجينه. بالنسبه للعجينه ديال صابلي معروفه خصها تكون رطبه، ما خصهاش تكون رطبه بزاف باش ما تعذبكمش في الخدمه، وخصوصا البنات المبتدئات. وفي نفس الوقت ما خصهاش تكون قاصحه باش ما تبقاش تشقق وتبدا تفرست لكم وانتم كتخدموا بها. هذا هو القوام ديالها، غير تبدا تشكل لكم، ما تبقاش تلتصق باليدين بزاف. صافي وكتكتفي. وهنايا غنشكلها على شكل مربع، وغادي نغلفها وندخلها للثلاجه باش تبرد لك. نتوما مزروبين ديروها في الفريغو المده ديال 5 دقائق يعني في المجمد. الا كنتو ما مزروبينش ديروها المده ديال ساعه ولا نصف ساعه في الثلاجه لتحت. صافي خليتها كترتاح. هنايا ننتقلوا لضيفه الشرف ديال اليوم البطاله ديال حلقه اليوم اللي هي القرعه. غادي تاخذوا هاد النوعيه ديال القرعه اللي ماشي ديال الماء، ديال المناضه. نتوما عرفتوهم اللي كتكون عندهم ديك لتحت على شكل وريضه، عندها 4 ديال 5 ديال الرجيلات. شفتوهم راكم عارفينهم بلا كاينين القياس. انا هذه الصغيره، كاينه اللي كتكون متوسطه، كاينه اللي كتكون. انا بالنسبه ليا انا راه درت بالقرعه ديال هاواي ديال السيترو، كتعرفوها قرعه هاواي ديال السيترو. هي باش خدمت القياس ديال هذه قياس صغيور، غير قطعت ووريت لكم كيفاش كتقطع. شفتوها كنقطعوها وكنحاولوا نرجلوا لا يبانوا دوك الرويصات. كنقطعوها من التحت والوسط، كتلصقوا هنا شي غلاقه بالكولا اولا شي مسمار اللي بغيتو. انا درت غليقه لصقتها بالكولا هي اللي كنخدم بها. شفتوا خص ضروري يبانوا دوك الجنيحات. ها انتم شفتوا هذا هو الشكل ديال القطعه ديالنا. صافي دابا لصقت ليها واحد الغلاقه، ودابا غادي نبدا نجبد العجينه ديالي من بعد ما بردات. ضروري تبرد باش كتساعدكم في الخدمه وما كتبقاش العجينه ديال صابلي رطبه بزاف وجاريه في اليدين. صافي غادي ناخذ بلاستيكه. بالنسبه لي انا كنرتاح في البلاستيك، الا بغيتو الا كنتو كترتاحوا في ورق الزبده خدموا به، ولكن ما عمركم تحطوا صابلي ديريكت على سطح العمل وتدلكوا، لان غادي تخسر الشكل ديال الحبه وغادي يلصق وبزاف د الحوايج. هنا الطريقه كتستغناو على الطحين وكتيجي صابلي يعني مضمون انه ما غاديش يلصق. ها هي القطعه ديالي كيفاش جات كيوت، شحال زوينه، عجبتني الصراحه. حتى في الطبيعه غادي نبقى ديما نقاده. كانت عندي صراحه وحده شحال هادي وتحيد لها ولدي داك الغلاقه وما عرفت فين ودرها، وعاودت وحده اخرى جديده. صافي غنبدا نغطس في الطحين ونبدا نبرك. بالنسبه لديك هاد القطاعه ديك البلاصه ديك البلاستيكه يمكن لكم ديروا شي ثقوب هكا، غير تقطعوا يعني سخنوا شي قطب وديروا شي ثقوب باش يبقى يخرج الهواء من ديك القطاعه باش ما يتزمتش لكم ديك الحلوه فاش تكونوا كتبركوا عليها. شفتوا بحال كتطلع شويه العجينه. من بعد غندير واحد التقيبه تما باش يبقى الهواء يمشي ويجي وسط هذيك القطاعه. صافي غنمشي كنقطع بهذه الطريقه، كنحط في الطحين وكنقطع. شفتوا بالنسبه هنا الفران راني مسخنه من قبل، راه تيسخن وماشي درجه حراره عاليه، غير 150 160 بالنسبه للفران ديال الضو. بالنسبه للفران ديال الغاز نقصوا ليه على الحد. صابلي رقيق خصو الحد باش ما يتحرقش. الا خليتو وجاتو ليه غادي يجيكم صابلي مشوط وما غاديش يجي المنظر ديالو نهائيا زوين. خص العافيه تكون مهيله كنأكد العافيه خصها تكون مهيله على صابلي باش يلا ياخذ داك اللون الذهبي ديالو وتحيدوه. اما الا جاتو كيجيو دوك الجناب محروقين وشي بيض شي كحل، صافي ما كيجيش الشكل ديالو زوين. واخا مع اننا غادي نغطيوه يعني غادي نغطيوه غنكلاصيوه بالشكلاط، ولكن ضروري خصو يكون اللون ديالو زوين باش حتى المذاق ديالو كيكون زوين. صافي هنايا راني دخلت هاد العجينه للفريغو، نسيت بقيت كنشرح لكم. دخلتها للفريغو باش تجي سهله انكم تهزوها، كتكون بارده وتتكون شاده في راسها مزيان. هاد العجينه هذه بالنسبه هاد الحيله هذه بالنسبه للبنات اللي مبتدئات بالاخص طريقه سهله بزاف. فاش تدلكوا العجينه هزوها بالبلاستيكه ديالها، جروها فوق شي بلاطو، دخلها للمجمد لمده ديال 4 حتى 5 ديال الدقائق. صافي وداك الساعات غادي تبداو تجبدوا تخدموا بها. ديك العجينه اللي كتبقى كتجمعوها وكتعاودوا تدلكوها وما كتعاودوش تدلكوها يعني تدلكوها غير كتجمعوها. صافي هنايا الفران غادي ندخلهم باش يطيبوا، وغادي نرجع معكم من بعد ما يطيبوا يتحمروا باش غادي نزينوهم. هنايا عندي صابلي من بعد ما طاب. شفتوا كيفاش كيجي الشكل ديالو. هنايا دوك التلصيقات اولا التعليكات اللي درت فيهم الناباج والشكلاط الابيض. يمكن لكم ديروا العسل والشكلاط الابيض، يعني الناباج والشكلاط البيض ولا العسل والشكلاط البيض. كانت عندكم شي معلقه ديال الجليكوز، يعني عندكم الجليكوز ديروه مع الناباج. الا كنتو دايرين العسل بلا ما ديروا الجليكوز، فاش ديروا الناباج في واحد الكاسرونه وديروا عليها نقول لكم 3 معالق كبار ديال الناباج عامرين مزيان. غادي ديروا معاهم 9 ديال القطع ديال الشكلاط الابيض، يعني كالا اولا اي ماركه ولا ماكاو. ولا احسن ماركه بالنسبه لي انا ماركه ديال ماكاو بالنسبه لبديل الشوكولاته، ماشي شوكولاته حقيقيه. كالا وماكاو راه المهم، ولاني
ما كاو احسن من كالا بالنسبه لي انا. صافي كنلصق من بعد قلت لكم كديروا دوك 3 معالق كبار مع الشكلاط الابيض اولا 9 القطع وكديروهم فوق النار اللي تكون مهيله، بقاو تخلطوا حتى تيذوب داك الشكلاط وخليوه كيزيد يغلي شويه باش كيعقد. ضروري التعليكه خصها تعقد شويه لان الناباج كيكون شويه خفيف، ضروري خصكم تخليوه يعقد شويه فوق البوطه. اما العسل حتى هو كديروا الشكلاط مع العسل تقريبا كاس ديال الشكلاط مع 5 حتى 6 القطع ديال الشكلاط الابيض وكديرهم في كاسرونه وكتخليهم كيذوبوا كتحركوا مزيان. صافي هذه هي التعليكه ديالنا. يمكن لكم تنكوها ان كبغيتو. انا هذاك الكاس الاحمر راه فيه نكهه ديال الفرomboise، ولكن بصراحه ما استعملتش منه بزاف، استعملت منه غير بعض الحبات وما تبقى درتهم بهذيك اللي فيها نكهه الفانيلا. كما قلت لكم راني درت ساشي ديال الفانيلا مع ديك التعليكه. ما بغيتش نوريكم عاوتاني التعليكه بالتفاصيل ديالها لان غادي يجي الفيديو طويل. راه ساهله كما قلت لكم، غير العسل والشكلاط اولا ناباج والشكلاط صافي والفانيلا باش كتنسموا هذيك غير فقط تنسيم صافي، وكتديروهم كيغليو فوق البوطه حتى تيوليو هكا القوام ديالهم عاقد. صافي انا لصقتو شي صابلي كيجي رقيق، واخا دوبلتهم كيجيو رقاقين. هنايا عندي الكركاع، يمكن لكم تزينوا اي حاجه. المهم انا نعطيكم اقتراحات ديال التزيين بالنسبه لي زينت انا. بالنسبه ليا نتوما اي حاجه بغيتو تزينوا بها زينوا بها. كل سيده كتفنن وكتعرف كيفاش تزين صابلي. ضروري احنا كامل الناس بارك الله راه صابلي ولاو فيه بزاف ديال الاشكال. انا وريت لكم اقترحت عليكم هذا التزيين هذا، يمكن لكم تزينوا باي فكره اي حاجه طاحت لكم على البال كعجبكم شي ديكور زوين زينوا به. صافي غطست الشوكولاط غير الوجه ديالو ودرت حبه ديال الكركاع من الفوق هكاك. شتو كيجي المنظر ديالها زوين بزاف. بالنسبه لواحد الحاجه بالنسبه لصابلي، الا كنتو بغيتو تزديوه هكا بالتلصيقه زديوه ديروه رقيق فاش تكونوا كتلكوه رقيق. الا كنتو ما غاديش يعني غادي ديروه مباشره بلا ما تزديوه يعني غير هكاك حبه تزوقوها ديروا شويش غليظ. يعني الا كان رقيق من ميليم حتى ل2 ميليم، الا كان غليظ يعني غديروا حبه وحده من 2 ميليم حتى ل3 ميليم في العلو ديالو. المهم تنقول لكم المليمتر زعما تجبروا بالسطاره وتبدا تعبروا. المهم انا تنحاول نشرح لكم ما امكن، كنحاول نوصل لكم الفكره ونشرح لكم مزيان بالنسبه للبنات اللي تيكونوا مبتدئات وما كيعرفوش مزيان الحلوى. اما التفاصيل كاملين اللي تعرف الحلوى راه لا داعي نبقى نشرح ليها بزاف هاد التفاصيل كاملين. هنا الشكل الثاني عندي هنايا هذا غليكوز كنقادو راسي. كندير كاس ديال الماء وكاس ديال السكر سنيده ومعلقه كبيره ديال العصير الحامض، كنديرهم فوق البوطه وكنخليهم كيغليو مزيان. كنبدا نجرب كل مره شويه بالمعلقه ونحط في شي طبيسيل بارد ونبقى نشوف الدرجه ديال الثقوليه ديالو. يعني خصو يكون خاتر معلك. عندي الشكلاط الابيض ذوبته مع شويه ديال الزيت، المهم الكميه غير محدوده. المهم ذوبوا شويه داكشي اللي تعرفوا يكفاكم على حسب نتوما شحال بغيتو ديروا الحبات اللي فيهم الشكلاط الابيض. وتما عندي اللوز اللي هرمشته ومحمر ومهرمش. المهم راه تعرفوا تهرمشوا اللوز. صافي كندير شويه ديال داك العسيله البيضاء كندهن وكنغطس في داك اللوز، وهنايا كنكلاصي بالشكلاط الابيض. شفتوا هانتوما كنهز الشكلاط الابيض وكنخويه من الفوق. الشكلاط فين ما حسيتوا بانه بدا كيجمد يعني بدا كيعقد عاودوا سخنوه في حمام مريم باش لانه الا كان بارد بزاف وتيجي خاتر ما كيجي الديكور ديالو خايب، ما كيبانوش دوك الحبيبات ديال اللوز وكيجي من داكشي معجن بزاف فوق الحلوه. خص الشكلاط يكون يعني دافي، خصو يكون شويه جاري، ما تجروش بزاف عاوتاني ما يشدش فوق الحلوه. لا ديروه هكا تقريبا. فاش غديروا تقريبا 20 قطعه ديال الشكلاط غادي ديروا معها 3 معالق كبار ديال الزيت النباتيه. صافي انا غنكمل. هانتوما شفتوا كندهن وكنمرمد في اللوز. هنايا دوك الحبات ديال هادو اللي فيهم الشكلاط الابيض راه غنزوقهم من بعد بعريشات ديال الورد اختياريين. لما بغيتو ديروهم ما ديروهمش، يمكن لكم تخطوا فوقهم الشكلاط كحل، يمكن لكم تخليهم هكاك سامبل عاديين. وغادي نخلي عاوتاني واحد الشكل غنخليها كعادي بلا شكلاط. المهم غنخرج من هاد العجينه خرج منها 3 ديال الاشكال، هي نفس التقطيعه نفس الطابع ولكن غنحاول نخرج منها 3 ديال الاشكال. وكل شكل المذاق ديالو كيختلف، يعني راه نفس العجينه ولكن الشكلاط واللوز والكركاع كيعطيو داك المذاق تيختلفوا بين صابليه وصابليه. نتوما شفتوا انا كنوريكم يدي واخا عمرات بالشكلاط ولكن باش يبان لكم اللون والشكل ديالها. ها هو الشكل ديالهم بعد ما كيجيو. شفتوهم ديال الكركاع هادو اللي قلت لكم درت بلا شكلاط بلا والو غير هذاك العسل الابيض واللوز مهرمش. وكاينين دوك البيضات اللي درت فيهم مريطات تيمجيو مسوقين هكا كيجيو زوينين. شفتوا صراحه كيجي هاد الصابلي لذيذ لذيذ لذيذ. النكهه ديال اللوز وهشيش لواحد الدرجه ما تصوروش، وفيه داك البنه ديال الصابلي ورقيق. انا اكثر كنحماق على صابلي رقيق، ما كيعجبنيش داك الصابلي كيكون غليظ
الصراحه ما كيعجبنيش، كيعجبني صابلي يكون هكا رقيق كيجي زوين، حتى في العضه ديالو كيجي لذيذ بزاف. هانتوما شفتوا داك العسيله كي كتجي كتلصق بيضه. نتمنى يعجبكم الفيديو، ما تنساوش جيم الفيديو. ها هو هذيك الكحله. يلا دابا نقول لكم باي باي، بسلام عليكم، تسناوني فيديوهات جدادين ان شاء الله.